أهلا وسهلا بكم يا شباب في حلقة جديدة من حلقات IR Pathway لتعليم الانترفنشنال راديولوجي. في البداية أحب أرحب بكم طبعا وأقول إن من أهم الحاجات في الانترفنشنال راديولوجي إنك تكون عارف البيسكس، فخلونا نبتدي ونركز على البيسكس في الأول وبعد كده نتناول حاجات مور أدفانسد. لو ابتدينا نتكلم على الانترفنشنال راديولوجي بشكل عام، فإحنا بنقسم الانترفنشنال procedures إلى نوعين. النوع الأولاني هو الفاسكولار انترفنشنز، ودي عبارة عن التدخلات الوعائية، والنوع الثاني هو البيركيتينيوس انترفنشنز، دي التدخلات اللي بتتم عن طريق السكن. اوكي، طيب بالنسبة للفاسكولار انترفنشنز دي زي ايه؟ زي مثلا لو انت عايز تعمل ارتيريال انترفنشن، فانت بتخش جوه الارتري وممكن من خلال الاكسس بتاعك ده تعمل lots of procedures. ممكن تعمل مثلا embolization، ممكن تعمل حتى injection of contrast for imaging، ممكن في نفس الوقت تعمل اكسس الى فين. فالفينس انترفنشنز دي بتضم حاجات زي الثرومبكتومي مثلا او زي الفينس ستنتنج. ممكن تعمل اكسس الى الليمفاتكس حتى، واحنا بنعمل ليمفانجيوجرامز، وممكن نعمل ليمفاتيك امبولايزيشن في حالات الليمفاتيك ليك. تمام، دي كلها نوع من الانترفنشنز بنسميها فاسكولار انترفنشنز او التدخلات الوعائيه. البيركوتينيوس انترفنشنز دي زي ما احنا اتفقنا الحاجات اللي بتتم عن طريق السكن. ابسطها مثلا لما تيجي تعمل بايوبسي، دي حاجه من الفيري سمبل بيركوتينيوس بروسيدورز. لو انت عايز تعمل ابليشنز، سواء هذه الابليشنز كانت مايكروويف ابليشن او ايفن كرايو ابليشن او اي نوع من الابليشن، دي كلها بيركوتينيوس انترفنشنز. خلاص، طيب بالنسبه يا شباب للفاسكولار انترفنشنز، اول حاجه عايزين نعرفها ان مهم جدا ان تكون عارف تسلسل الاحداث ايه اللي حصل عشان نوصل للمرحله بتاعه الانترفنشنز اللي احنا بنعملها دلوقتي. كتير قوي من الشباب بييجوا يسالوني ويقولوا لي احنا اول لما بنخش الانترفنشنال راديولوجي سويت بنحس ان احنا متلخبطين، بنلاقي ناس قاعده تدخل كاثيترز وتطلع كاثيترز ومبنبقاش عارفين ده بيحصل ليه وليه ما نعملش كل حاجه بسيستم واحد وخلاص. فعشان نجاوب على السؤال ده خليني اكلمكم على الايفوليوشن اوف اي ار، تطور الاي ار. وانا هنا مش هتكلم من الناحيه التاريخيه، انا هتكلم من الناحيه العمليه. شوفوا يا جماعه، الناس اول لما قررت ان هي تعمل فاسكولار انترفنشنز كان في نقطتين واضحين جدا. النقطه الاولانيه ان انا عشان اقدر اخش في فيسل ونافيجيت هذا الفيسل واوصل للي انا عايزه، فانا محتاج جايد واير. جايد واير عباره عن سلك اقدر ادخله جوه الشريان او جوه اي بلاد فيسل انا عايزه، واقدر اتحكم فيه واوصله للنقطه اللي انا عايزها. وعلى هذا الجايد واير هتخش انبوبه صغيره جدا هنقدر من خلالها نحقن اللي احنا عايزينه، سواء كان كونتراست او امبوليك ماتيريال او وات ايفر. الانبوبه الصغيره دي يا شباب اللي هي بنسميها الكاثيتر او القسطره. تمام كده، فالناس كلها كانت متاكده وعارفه الحاجتين دول احنا محتاجينهم، وبنفس درجه الثقه في الحكايه دي كانوا برضو عارفين قاعده مهمه جدا، اللي هي ان كل ما هيقل السايز بتاع الادوات بتاعتنا كل ما هيزيد السيفتي بروفايل. تمام، يعني تخيل كده ان حضرتك داخل في شريان بسلك رفيع فيرسس انك داخل بسلك اتخن، فده اكيد السلك الرفيع هيقدر يوصل لمنطقه ابعد، وفي نفس الوقت هيكون مور سيف عن السلك الاتخن اللي هيقدر صحيح يدخلك في الاول بس مش هيقدر يروح ليتر اون لاماكن ابعد، وفي نفس الوقت التروما اللي هيعملها في البلاد فيسل هتكون اكبر. ففضل الناس يا شباب يفكروا في الفكرة دي ويشوفوا ازاي يقدروا يوصلوا لحل لهذه الحاجات لغاية الخمسينات والستينات. في الفترة دي ابتدت تظهر أول بوادر الانترفنشن راديولوجي، لأن الناس ابتدت تقلل في أحجام الوايرز لغاية لما وصلنا للموست براكتيكال واير اللي هو 0.035 واير، وده 0.035 انش. طيب ايه هو الانش ده يا شباب؟ الانش ده عبارة عن 2.5 سنتي. تمام، فده كان اصغر واير قدرنا نوصل له في الفترة دي، 0.835 واير. وده كان واير مهم جدا لان ده الواير اللي عليه ابتدى تخصص الاشعة التداخلية. عشان بس حضراتكم يبقى عندكم تخيل للسيكنس بتاع الواير ده يا شباب، ال 0.35 واير اهو اللي انا بكلمكم عليه. اتمنى يكون واضح في الكاميرا. هو ده الواير اللي ابتدينا بيه يا شباب. خلاص، لما اتعمل الواير ده الناس ابتدت تصمم الكاثيترز، فوصلنا لقسطرة. اول قسطرة كانت ممكن تخش على هذا الواير كانت 4 فرنش كاثيتر. 4 فرنش كاثيتر. تمام، طيب احنا هنا ابتدينا نتكلم على حاجة جديدة اسمها الفرنش. ايه الفرنش ده؟
الفرنش ده يا شباب مقياس بنستخدمه لقياس الديامتر بتاع القسطرة. تمام. 1 فرنش equal 0.3 ملم. خلاص. الحاجات دي مهمة يا شباب في الامتحانات بتاعة الأورال وفي الام سي كيو وكده، لأن بتعتبر من البيسكس بتاعة الاي ار. فممكن مثلا حد يجي يسألك يعني هو الفور فرنش كاثيتر دي تساوي كام مليمتر؟ كل اللي هتعمله انك تضرب الفور فرنش 4 باي 0.3 هيطلع لك حوالي 1.3 مليمتر. خلاص. دي الطريقة اللي بنحسب بيها الدايمتر بتاع الكاثيترز، لكن في البراكتس بتاعنا كلنا بنستخدم الفور فرنش او الفرنش ميجرمنت. تمام. طيب اذا بقى عندنا 0.035 واير، عندنا 4 فرنش كاثيتر، ومحتاجين نيدل عشان نقدر نخش في البلاد فيسل. فالنيدل اللي بيخش منها الواير ده هي التين جيج نيدل. خلاص. طب ايه هو الجيج ده؟ برضو كالعاده ده مقياس بنستخدمه لقياس الثيكنس بتاع النيدل بتاعتنا اللي احنا داخلين بيها. تمام. فتعرف ان في الجيج عامه في قاعده ان كل ما بيزيد النمبر كل ما بيقل حجم النيدل، كل ما بتبقى ارفع. يعني ال 21 جيج نيدل دي اصغر من ال 18 جيج نيدل. خلاص. فدي نقطة مهمة تعرفها عشان في ناس بتبقى كونفيوز. كل ما الأرقام بتكبر يا جماعة بالنسبة للجيج كل ما حجم النيدل ده بيقل. تمام. فده كان شيء كويس جدا. بقى عندنا واير، بقى عندنا كاثيتر، وعندنا النيدل اللي نقدر ندخل منها كل هذا السيستم. وبالتالي ابتدى تخصص الأشعة التداخلية يتطور باستخدام هذا السيستم لغاية لما وصلنا يا شباب للثمانينات. في الثمانينات ابتدى يظهر جيل جديد من الوايرز والكاثيتر. التكنولوجيا تقدمت وبالتالي ابتدينا نقدر نوصل لأحجام أصغر من الوايرز. فبقى عندنا 0.018 واير، ده برضو 0.018 انش. وعشان بس تبقى حضراتكم عارفين ان احنا في بعض الاحيان بدل ما بنقول كل حاجة ساعات نقول 018 بس، او ساعات نقول 035، عشان بس لو رحت تشتغل في مكان وحد قالك اديني ال 035 واير تبقى عارف هو يقصد ال 0.035، ولكن ده اختصارا بنسميها 018 او 035. طيب لما قدرنا نوصل للحجم ده كان حاجة كويسة جدا، ده واير صغير وبالتالي يقدر يوصل لأماكن أبعد ويبقى سيف. الكاثيترز كمان اتصغرت لأن دلوقتي بقى عندنا واير أصغر، فابتدينا نوصل ل 2.8 فرنش، وبعد كده 2.4، وبعد كده 2.0، وفي أصغر من كده كمان زمايلنا في النيورو راديولوجي بيستخدموه. ولكن دي كلها مايكرو كاثيترز ظهرت وبقت كومباتبل مع الواير الجديد ده. طيب ده كله ممكن يخش من نيدل، طبعا ممكن يخش من ال 18 جيج لانها اكبر، بس هو دلوقتي بقى صغير فممكن نستخدم 21 او حتى 22 جيج نيدل تقدر تخش من خلالها هذا السيستم. خلاص. يبقى اذا بقى عندنا 2 سيستمز، وان سيستم هو البيسك سيستم والتاني هو المايكرو سيستم. خلاص. فالسيستم ده هنسميه ده مايكرو سيستم، والسيستم ده هو البيز سيستم. خلاص كويس. طيب دلوقتي زي اي حاجه في التكنولوجيا لما بتحصل كل ما بيظهر حاجه جديده دايما بتشيل الحاجه القديمه وبتعمل لها ريبليسمنت، لكن الحقيقه ده ما حصلش في الاي ار. طيب لا زال هذه السيستمز موجوده وبتستخدم، وهذه السيستمز موجوده وبتستخدم. طب ليه ما حصلش ان هذا السيستم ريبليس هذا السيستم؟ الاجابه لكده لان كل نوع من السيستمز دي يا شباب ليه مميزات وليه عيوب. يعني مثلا تعالوا نتكلم هنا، اظن احنا اوريدي عارفين كتير من مميزات هذا السيستم. اول حاجه لو هنتكلم على المميزات هنا فاحنا عارفين ان هذا السيستم هو عباره عن سمول سيستم، صح؟ حاجه صغيره جدا. طالما هو سمول يبقى بالتالي سيفر ويقدر ينافيجيت لمناطق اكتر. تمام. يعني لو انا داخل مثلا في الهيباتيك سيركيوليشن وعايز اوصل لسيجمنت 6، السيستم ده هيقدر يوصلني بسهوله لانه صغير. عايز افكر حضراتكم ان الشرايين عامله بالظبط زي جذور الشجره، كل ما بتطلع لابعد كل ما تتفرع وتبتدي تصغر عن الاساس. تمام. فلو حضرتك عايز توصل للنقطه دي انت محتاج تستخدم حاجه تكون صغيره تقدر توصل بيك لهنا. تمام. فدي الميزه القويه بالنسبه لهذا السيستم. طب ايه عيوبه؟ ايه عيوب هذا السيستم؟ العيوب بتاعته ان عشان نقدر نوصل للاحجام دي يا جماعه ونصغر قوي كده، الاساطر دي ما بتبقاش قويه بالقدر الكافي، بتبقى سوفت.
وده مقصود لان زي ما اتفقنا الهدف الاساسي هو النافيجيشن اوف ذا بلاد فيسلز. فهذه الكاثيترز ار سوفت، تمام، فما تقدرش ان هي تسبورت يو في مشوار طويل. يعني زي ايه؟ يعني احنا لما بنيجي نعمل انترفنشن مثلا بنخش من الفيمورال ارتري، وبعد الفيمورال ارتري بنخش على الاليكس، وبعد كده الاورتا، نطلع لفوق، وبعد كده نبتدي نسلكت البرانشز بتاعتنا، تمام. لو انا دخلت بقسطره زي دي من هنا، هذه القسطره عمرها ما هتقدر توصلني بسهوله هنا. كل ما هتقابلني اي مشكله القسطره هتتني ومش هتبقى قادره انها توصل للمنطقه اللي انا عايزها. على عكس هذا السيستم اللي هنتكلم عليه بعد شويه، ان هو مور سترونج، وبالتالي يقدر يسبورت مي اكتر، تمام. يبقى اذا العيوب هي ان القسطره دي سوفت. نمرة 2 الكاليبر بتاعها زي ما اتفقنا انه صغير، فممكن لو انا عايز اعمل some interventions محتاجة كاليبر اكبر ما اقدرش اعملها بهذا السيستم، تمام. على الجانب الاخر هتتلاقي ان هذا السيستم تقريبا هو عكس ده. فلو جيت اتكلم على الكونز بتاعته هلاقي ان الاساطر دي هاردر، تمام، يعني اقوى في البيلت بتاعها، وبالتالي تقدر تسبورت اسهل. لو انا داخل في بلاد فيسل زي ده اللي تساوي من الناحيه التانيه، القسطره دي هتمنتين اتسلف لغايه لما توصلني على الاقل للفيرست او السكند برانشنج بتاع الارتري. فبالتالي عشان كده احنا بنسميهم البيز كاثيترز، الاساطر الاساس اللي هي عاده بنبتدي بيها، وبعد كده من خلالها نقدر ندخل هذا السيستم، تمام. طيب ايه عيوبها؟ اسف، دي كانت البروز بتاعتها. ايه عيوبها؟ عيوبها زي ما اتفقنا ان هي اكبر، وبالتالي لو انا مثلا بتكلم على 18 جيج نيدل، فالفتحه اللي بتتعمل في الشريان اكبر من دي، وبالتالي احتمالات البليدنج اعلى في هذا السيستم، تمام. طيب الفور فرنش كاثيترز كبيره، وبالتالي لو دخلت بيها في السيلياك ترانك ماشي، لو دخلت فيها في الكومن هيباتيك ماشي، لكن لو حاولت تزقها قوي عشان توصل لابعد لكده ممكن تعمل بسهوله دايسكشن وتعمل مشاكل كتير، خلاص. فاذا السيفتي بروفايل هنا ممكن يكون اقل شويه من الاذر سيستم، خلاص. يبقى لما حضرتك تبقى عندك الصوره دي قدام عينيك هتبقى الدنيا واضحه قوي ان دلوقتي اذا عشان اقدر اعمل انترفنشن انا محتاج اوبتمايز التولز اللي معايا، احسن استخدام الادوات اللي موجوده. فعشان كده دايما هتتلاقيك لما تخش اي انترفنشن راديولوجي بروسيدور هتلاقي الناس قاعده تغير ما بين الكاثيترز دي. هتلاقي غالبا بيخش الاول بالاو 35 سيستم، وبعد كده بعد ما يسلكت الارتري اللي هو عايزه زي السيلياك ترانك مثلا ويعمل انجيوجرام، يبتدي يسويتش على هذا السيستم عشان يروح لمنطقه ابعد. طب لو عنده مشاكل ومش قادر ينافيجيت بده ممكن تلاقيه بيرجع لده، وهكذا. ده اللي بيعمل الكونفيوجن بالنسبه للناس الجديده اللي اول لما تخش بتفاجئ بكل هذه الحاجات. لكن لو فهمت الكونسبت ده هتقدر بسهوله تفهم هم ليه بيعملوا كده. اذا من الناحيه المنطقيه يا جماعه ومن الناحيه العمليه احنا مش محتاجين نلغي اي سيستم، احنا بالعكس محتاجين نبقى عندنا القدره ان احنا نسويتش ما بين هذه السيستمز، تمام. ده زي ما قلت بيحصل في بروسيدورز كتيره قوي في الاي ار اللي انا هشرحه لحضرتك وهوريك التطبيق عملي ليهم. هم حاجتين، هنتكلم على الفاسكولار اكسس وازاي بنقدر نعمل الحركه دي، وهنتكلم برضو على السوفت تيشو اكسس، وهتتلاقي ان الكونسبتس واحده. عشان كده ده زي ما بقول لحضرتك ان اهم حاجه في الانترفنشن راديولوجي انك تكون فاهم الكونسبت، بعد كده المهارات بتيجي مع البراكتس. طيب يا شباب تعالوا بقى نتكلم على الموضوع الاساسي بتاع الحلقه بتاعتنا النهارده، الا وهو الفاسكولار اكسس. لو انا عندي بلاد فيسل ليتس سي ارتري زي ده كده، وعايز اخش جوه هذا الارتري عشان اعمل ارتيريال انترفنشن، الطريقه السهله جدا والطريقه البدائيه ان انا هجيب نيدل ابره وهخش جوه الشريان، صح كده؟ واول لما اخش جوه الشريان هبقى اوريدي اي هاف اكسس ان ات، وممكن اعمل حاجات كتير من خلال النيدل دي. طبعا دي الطريقه اللي بنستخدمها في الحاجات البدائيه. يعني مثلا لو عايز اعمل فينس سامبل مثلا، ده اللي بيعملوه انه بيخش بابره وبياخد العينه بتاعته وبيخرج، تمام. الطريقه دي كويسه جدا وعمليه، لكن مشكلتها ان هي ما تناسبش الاي ار. ليه يا شباب؟ لان في الاي ار انا لازم ادخل واخرج حاجات كتير جدا. لو في كل مره هشيل الابره دي هلوز اكسس زي كده مثلا، اول لما اشيل هذه الابره هلوز اكسس، صح؟ بس في الحقيقه هيبقى في فتحه اتعملت مكان هذه الابره او النيدل، الفتحه دي هتطلع دم، الدم ده هيعمل هيماتوما. عشان كده احنا دايما بنضغط على النقطه دي بعد ما نشيل الابره. طيب لو عايز دلوقتي ادخل قسطره مختلفه هدخل ابره تانية واعمل نفس الحكايه، وبعد كده اشيل الابره دي فيبقى عندي هيماتوما.
وهكذا. لو انا مثلا في متوسط البروسيديورز بدخل 4 أو 5 اساطر، بقى عندي 4 أو 5 فتحات في الشريان كلهم قاعدين يطلعوا دم ويعملوا هيماتوما، وبالتالي this is not practical, this is not how ال IR is designed. تمام. اذا الفكره محتاجه تعديل، لان المشكله ما كانتش في الاكسس. انا ممكن اجيب اكسس بنيدل، المشكله is to maintain the access. خلاص احنا محتاجين ان احنا نحافظ على هذا الاكسس. خلاص. ففضلوا الناس يفكروا ازاي يقدروا يعملوا كده يا شباب، لغايه لما جه واحد طبعا كلكم حضراتكم عارفينه، اللي هو دكتور سيلدنجر. دكتور سيلدنجر في الحقيقه كان سويديش راديولوجيست، جه بفكره بسيطه جدا سنه 1953. قال ان انا لو عندي شريان كده اهو، ودخلت الابره بتاعتي كالعاده، وبدل ما هشيل هذه الابره هدخل واير. خلاص. وهسيب هذا الواير جوه الشريان. خلاص. بحيث ان انا دلوقتي لو شلت الابره دي هتلاقي حضرتك ان انت عندك واير. هذا الواير is always maintaining the access، يبقى هو نجح في اللي احنا كنا عايزينه. تمام. دلوقتي لو انا عايز اخش تاني جوه الشريان مش محتاج اعمل فتحه جديده، كل اللي انا هعمله ان انا هانتروديوس الحاجه اللي انا عايزها over the wire. ما عجبتنيش وعايز اغيرها هشيلها وانا keeping the wire وادخل حاجه تانية عليها، وهكذا. اذا المينتنس اوف اكسس اتحقق بالفكره بتاعه الواير دي. طيب يا شباب، دكتور سيلدنجر اول لما وصف التكنيك ده وصفه كالتالي. كان عنده بلاد فيسل كده، فكان اللي بيعمله ان هو بيجي وبيحط 2 fingers يحس البلس. افتكروا ان في الوقت ده كان الالترا ساوند مش متوفر بالشكل الكافي، فكان اللي بيستخدمه هو البالبيشن، مش بيحط ايده بيحس البلس. اول لما يحس جود بلس بيدخل النيدل بتاعته من الانتيريور وول. خلاص. الانتيريور وول. اول لما النيدل دي بتبقى موجوده في جود بوزيشن في الشريان بيبتدي يجيله بلاد فلو. هنا بلاد فلو لازم كان يبقى قوي عشان يعرف ان هو جوه اليومن بالشكل الصحيح. اول لما بيجي البلاد فلو ده فهو بيدخل الواير بتاعه زي ما شرحنا قبل كده، وبعد كده بيقوم مطلع النيدل دي، واللي بيتبقى هو الواير. وعلى هذا الواير بيقدر يدخل بعد كده الشيس او الكاثيتر. تمام. دي يا جماعه الاوريجينال واي اللي was described by دكتور سيلدنجر. تمام. لو نلاحظ هنا هو كان بيعمل بانكشر للانتيريور وول. تمام. زي ما اتفقنا في الفتره دي ما كانش الالتراساوند وايدلي افيلبل، فكان الاونلي واي انه يعرف ان هو لما دخل بالنيدل بتاعته جوه الشريان انه يجيله بلاد فلو من هنا. تمام. في موديفيكيشن بسيط عمله بعض الناس في الوقت ده، احب انك تعرفوه عشان لو شفت حد بيستخدمه في البراكتس او في الاورال تبقى عارفه. ايه هو الموديفيكيشن ده؟ في ناس قالت احنا عايزين طريقه اكثر ضمانا ان احنا نعرف بيها ان احنا دخلنا جوه الشريان. تمام. مش بس مجرد ان يجي لنا بلاد فلو، لا، عايزين طريقه تانية اكثر ضمانا نتاكد بيها ان احنا جوه البلاد فيسل. فطلعوا طريقه تانية اسمها الدبل وول بانكتشر. دبل وول بانكتشر. تمام. في الدبل وول بانكتشر ده يا جماعه الاوبريتور بيجي بيحط ايده وبيحس البلس. اول لما بيحس البلس بيقوم جايب النيدل ويقوم داخل بالنيدل لغايه لما يوصل ان هي تقف على الناحيه التانية اللي بيسموها دبل بانكشر. دي عندنا الانتيريور وول بتاعت الشريان ودي البوستيريور وول بتاعت الشريان. هو لان ما كانش عنده الترا ساوند فكان الطريقه بتاعته ان هو يخش ويعمل دبل بانكشر لغايه لما النيدل تقف، وبعد كده يبتدي يسحب النيدل دي واحده واحده لورا لغايه لما النيدل دي في لحظه هتبقى جوه الشريان. اول لما النيدل دي جوه الشريان هيلاقي هو البلاد طالع له من الناحيه دي، يبقى عارف كده ان هو ان جود بوزيشن. في اللحظه دي بيقوم مدخل الواير بتاعه. في الفتره دي طبعا زي ما اتفقنا واتكلمنا قبل كده كان السيستم اللي افيلبل ليه هو البيس سيستم او الماكرو سيستم، فالنيدل دي كانت 10 جيج نيدل. تمام. طيب لا يزال الطريقه دي بتستخدم في اماكن كتير يا شباب، ما فيهاش اي حاجه، ما فيش حاجه غلط بالنسبه لها. ممكن لغايه دلوقتي تحس باي بالبيشن وتحط النيدل بتاعتك ال 10 جيج وتطلع النيدل لغايه لما يجي لك البلاد ريتيرن وبعد كده تدخل الواير بتاعك. لكن الحقيقه الطريقه دي ليها يعني
مع تطور التكنولوجي والتكنيك حصل لها موديفيكيشن. ايه هو الموديفيكيشن اللي حصل؟ اول حاجه بقى عندنا الترا ساوند، خلاص. فدلوقتي الالترا ساوند بقى افيلبل في مناطق كتير، فبدل ما انت تعمل بالبيشن وتخص blindly based on the palpation اللي في بعض الاحيان ما بيبقاش دقيق جدا، بقى عندك الترا ساوند تقدر بسهوله جدا ان انت تصور البلاد فيسل، تشوفه كده حاجه سيركولار لو انت في ترانسفيرس اكسس، وتدخل النيدل بتاعتك بتدخلها لغايه لما تشوفها وبتصورها كمان جوه الارتري. في اللحظه دي بيكون عندك بلاد فلو ابتدى يطلع من ظهر النيدل، وبتقوم مدخل الواير بتاعك، تمام. فده اول موديفيكيشن، ان احنا بقينا بنعمل الاكسس ده عن طريق الالترا ساوند. طبعا يعني احتمالات انك تجيب الاكسس سكسسفولي من اول مره اعلى في الالترا ساوند من البلبيشن. طيب ايه تاني يا شباب؟ الحاجه التانيه ان الناس ابتدت تقول let's use the micro system، تمام. يعني ال 10 جيج نيدل از اوكي، بس زي ما اتفقنا لو انت ما عرفتش تجيب الاكسس ده لاي سبب هتضطر تسحبها، فهيبقى عندك فتحه هنا، الفتحه دي هتطلع ده، هيبقى فيه شويه بليدنج في النقطه دي، فمحتاج ان انت تابلاي بريشر حوالي 5 دقائق او جايز اكتر لو العيان عنده كواجيولوباثي، وتحاول تاني، تمام. لكن لو انا قدرت اخش بسيستم اصغر 21 جيج مثلا، فالفتحه اللي عندي في الشريان بتبقى اصغر، وبالتالي لو حصل حتى وما كانتش جود اكسس اقدر ابلاي بريشر غالبا دقيقه او 2 بالكتير بيكون واقف البليدنج، واحاول تاني. اذا النقله من ال 18 جيج لل 20 جيج از جاست ليه؟ عشان انكريز ذا سيفتي بروفايل يا شباب، عشان اقدر اعمل فتحه اصغر في الشريان، وبالتالي لو حصل مشكله وشلت النيدل دي ما يحصلش عندي بليدنج كتير. طيب انهي طريقه احسن؟ انا طبعا افضل الاستخدام بتاع هذه الطريقه، لان زي ما اتفقنا الفوائد اللي احنا قلناها. لكن لو انت ما عندكش جهاز سونار وما عندكش ال 21 جيج you can use this، ما فيهاش اي مشاكل. يعني احنا اتدربنا بالطريقه دي ولا تزال تستخدم في اماكن كتير، خلاص. فدايما احنا بنقول في الاي ار ان افضل طريقه هي الطريقه اللي انت عارفها ومتعود عليها واللي امكانياتها موجوده في المكان اللي بتراكتس فيه، خلاص. خليني بس اكلمك على نقطه معينه هنا اهوت مهمه جدا، هتبين قوي الكلام اللي احنا قلناه قبل كده، ان احنا ازاي هنبتدي ب 21 جيج سيستم وبعد كده هننقل لل 18 جيج سيستم. طيب يا شباب، احنا اتكلمنا دلوقتي على ان احنا هنحتاج ان احنا نعمل اكسس ب 21 جيج سيستم وننقل بعد كده ل 18 جيج سيستم، خلاص. طيب ده هنقدر نعمله ازاي؟ هنقدر نعمله عن طريق حاجه مهمه جدا ان حضراتكم تعرفوها، اللي هي اول اداه هنستخدمها النهارده اللي هي المايكرو بانكشر كيت. طبعا المايكرو بانكشر كيت دي في شركات كتير جدا يا جماعه بتعملها، مفيش يعني حاجه احسن من حاجه، لكن احنا هوريكم اللي معايا دلوقتي. انا هفتحها قدامكم عشان تبقوا عارفين الحاجات دي لما بتيجي بتبقى عباره عن ايه، تمام. طيب دي يا جماعه المايكرو بانكشر كيت عباره عن 21 جيج نيدل، يعني مايكرو سيستم، تمام، ومعاها واير. الواير ده زي ما حضراتكم متوقعين ده ال 018 سيستم، لان احنا بنتكلم في مايكرو سيستم، عشان بس حضراتكم تكونوا فاهمين السيستم ده كله مايكرو سيستم، تمام، مش ماكرو سيستم، ده كله مايكرو سيستم، تمام. طيب وعندنا القسطره اللي هي المايكرو بانكشر كاثيتر، دي عباره عن انبوبه هي يا شباب، ما فيهاش اي يعني اختراع خالص، انبوبه فور فرنش، وده دايليتور بتاعها يقدر يدخل ال 018 سيستم. طيب خلينا نركبها كده تاني زي ما هي كانت جايه، وبعد كده هنتكلم على ازاي نقدر نتعامل معاها. طيب هنبتدي الاول ان احنا لو عندنا هنا اهو بلاد فيسل اهو، وانا عايز اجيب اكسس في البلاد فيسل ده، فانا هاخد النيدل دي وهاكسس البلاد فيسل، تمام. طيب عايز بس حضراتكم تشوفوا، واتمنى انها تكون واضحه، ان النيدل دي في نقطه سوداء او شرطه سوداء هنا على الهب بتاعتها. الشرطه السوداء دي يا جماعه بتوريني اتجاه البيفل، خلاص، لان دي بيفلد نيدل، خلاص، دي نيدل بيفلد نيدل، يعني التب بتاعها عامل كده، تمام. وبالتالي النقطه السوداء بتوريني فين البيفل، لان البيفل ده هيكون تحت الجلد فمش هبقى شايفه.
النقطه السوداء دايما هتوريني اتجاه البيفل. خلاص. طيب انا همسك النيدل دي وهدخلها اهو اندر الترا ساوند اي بالبيشن جوه الشريان. تمام. وانس دخلت النيدل دي جوه الشريان هيبتدي يطلع لي بلاد من الناحيه دي من النيدل، صح؟ طيب هيبقى عندي الواير جاهز، فانا هاخد الواير اهو وبعدين هدخله من خلال هذه النيدل. تمام. يفضل ان حضرتك تعمل كده اندر فلوروسكوبي طبعا عشان تشوف الواير بتاعك. الواير هيخش جوه النيدل وهيبتدي يتحرك، هيخش جوه الشريان بالطريقه دي. تمام. وانس الواير بقى جوه الشريان، كل اللي انا محتاج اعمله دلوقتي هو اني انا خلاص I maintain the access من خلال الواير، ولو شلت النيدل دي مش هيبقى عندي مشكله لان الواير ستيل جوه الشريان بتاعي. تمام. هاخد بقى القسطره دي اللي هي عباره عن حاجتين زي ما اتفقنا، عباره عن inner dilator واوتر كاثيتر. الاوتر كاثيتر دي يا جماعه فور فرنش معناها ان هي ماكرو او بيس سيستم، والانر دايليتور ده هو اللي بيأكوموديت ال O18. خلاص. فلو حضرتك شفت هنا انا لما بدخل دي كده وبقفلها دايما الدايليتور بيكستند بياند ذا تيب. انا مش عارف اذا كان ده هيبقى واضح في الكاميرا ولا لا، بس لما بقفلها دايما الدايليتور هو اللي بيبقى اول نقطه، بمعنى اخر ان الدايليتور اطول من الشيس بحوالي نص سنتي. تمام. طيب ده ليه؟ لان انا هدخل القسطره دي على هذا الواير، فانا عايز اول حاجه تقابل ال O18 واير هو الدايليتور اللي ديزايند ان هو يأكسبت ال O18 واير. في نفس الوقت يا جماعه لو حضراتكم تشوفوا هنا انا لما بحرك كده شوفي في فرق كبير في السوفتنس. ده is a dilator is designed to be more stiff عشان لما احطه جوه هذا الشيس يديني stiffness، فلما اكون داخل في الجروين ما يتنيش مني. تمام. طيب يبقى انا هو عندي ده، بقوم جاي كده على هذا الواير وبقوم مدخل هذا السيستم على الواير. تمام. اهو بقوم مدخل هذا السيستم على الواير كده، وبعد كده هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي ادفانس هذا السيستم جوه. هذا السيستم هيبتدي يخش لغايه لما يوصل للهب. هو بيبقى الشكل كده بالظبط على المريض. اذا في اللحظه دي انا عندي واير وعندي المايكرو بانكشر سيت على الواير والاثنين جوه الشريان. خلاص. طيب انا دلوقتي محتاج ان انا اغير هذا الواير وهذا السيستم الى ال 18 جيج او البيس سيستم. هعملها ازاي دي؟ كل اللي هعمله هو اني انا هاجي هنا وهمسك هذا السيستم وهشيل الانر دايليتور هو والواير واطلعهم بره كده. طبعا اول لما يحصل كده هيبتدي يجي بلاد فلو، لان افتكر ان التب بتاع الشيس موجوده جوه الشريان، فهيجي عندي بلاد فلو. تمام. في اللحظه دي يا شباب افتكر ان الشيس اللي بره ده كان 4 فرنش، وبالتالي لو رجعت تاني لبدايه الفيديو هتلاقي ان ال4 فرنش ده كومباتبل مع الماكرو سيستم. تمام. او البيس سيستم. فهدخل ال O35 واير اهو دخل جوه الشريان، وبعد ما عرفت اوصل لكده خلاص انا كده اللي عملته ان انا ابتديت ب O18 واير اند سيستم يعني مايكرو سيستم، وعملت سويتشنج لل O35 او البيس سيستم. بعد كده اقدر ان انا اخرج بقى الشيز ده كده، واقدر على هذا الواير اقدر ادخل الشيز بتاعي او ادخل اي حاجه انا عايزها. تمام. طيب يبقى اذا لو فكرنا تاني في الكونسبتس، احنا ابتدينا ب 21 جيج ونقلنا ال 18 جيج. طيب اكيد السؤال اللي هيجي على دماغ حضراتكم دلوقتي، طيب هو انا ليه ما كملتش بال 21 جيج؟ الحقيقه يا جماعه زي ما اتفقنا 21 جيج از فيري سوفت، يعني ده 21 جيج واير. خلاص. لو انا دخلته جيت احاول ادخل عليه اي قسطره او واير غالبا هيتني، مش هيقدر يسبورت نفسه لانه ضعيف جدا. تمام. على عكس هذا ال O35 واير، ال O35 واير از ستيف يا شباب، فده اللي اقدر ادخل عليه شيس او ادخل عليه قسطره من غير ما تتني مني بسهوله. تمام. يبقى اذا انا ابتديت ب 21 جيج، استفدت من المزايا ان هو سمول سيستم، التروما فيه مش كبيره، حتى لو حصل مشكله اقدر ان انا اعمل بريشر لمده يعني 1 or 2 minutes بالكتير ويكون الدنيا وقفت من البليدنج، وبالتالي اجيب اكسس تاني. نقلت بعد كده لل 18 جيج سيستم في خطوه تحضيريه للخطوات اللي بعد كده، ان انا هبتدي على هذا الواير ادخل الشيس بتاعي واعمل الانترفنشنز اللي انا محتاجها. طيب
ايه هو الشيز ده وعباره عن ايه؟ ده بقى ان شاء الله باذن الله اللي هنتكلم عليه في الحلقه الجايه. اتمنى تكون الحلقه دي وضحت لكم بعض البيسك كونسبتس بالنسبه للفاسكولار اكسس. شكرا جزيلا واشوفكم في حلقه جايه ان شاء الله.